هذا هو النهار ديال المفاجاة، فاش دخلت للدار ولقيت بابا غادي يركب التلفازه، حيت ماما كنت كنتحدث انا وياه وكتقول لي شنو باقي خاصك في الدار، وانا على نيتي قلت لها من بعد ان شاء الله غادي ندير غير شي تلفازه كبيرة في هاد meuble TV، هذا غيجي زوين. صافي، وماما هي اصلا في بالها غادي تشري ليا cadeau ديال الدار، وقالت لبابا دابا شوف شري لي هاد التلفازه ضروري وتجيبها لي. عرفتو جا عندي من برشيد حتى القنيطره وبقيتو كي غير ركب فيها، غير جاب الله صورت لكم هاد اللقطات وصافي، باش زعما ندخل ونلقاهم باللي راهم ركبوها. ايوا هنايا مسكين ما خلا ما جاب، جابها السويهله، هاد اللحم، تخيلوا حتى من الزيتون جابو، حتى من الخبز جابو. عرفتو مسكين التقضيه ديال الخضرة واللحم والدجاج كلشي جابها معاه، تقولوا بحال انا ما عنديش السويقه. ديما بحال هكا، الله يخليهم ليا والله يخلي لكم والديكم. شوفوا الخص هنا كلشي جابو. صافي، من بعد هنايا درت ليه المريقه اللي كتعجبو ديال اللحم بالبرقوق، كيحماق عليها، جات بنينه بزاف. هنايا درت واحد salade خفيفه، عصير ديال الحامض والليمون، وهاد الطبيصل ديال واحد المراة كتوحم حدايا، عرفتها ساكنة حدايا، وصافي بقيت اللي كنطيبها كنعطي داكشي اللي قسم الله. صافي، هنايا شوية ديال الدلاح مع السويهله وغادي نمشيو نخرجوا. درت la crème solaire ديالي ديال Uniskin، هذا للناس اللي عندهم الكلف والنمش والتصبغات في الوجه ديالهم، هذه زوينة كتحميك وفي نفس الوقت كتعالج لك البشرة ديالك وكتفتحها. غتلقاوها في جميع les paras وفي جميع les pharmacies. صافي، انايا درت الشدة العجيبة ديالي هنا، لبست ولدي وغنقول لكم bye bye.